تحية خالصة لكم، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع. وغنمشيو مباشرة غنرحبوا بالأستاذ محمد أحليمي أخصائي في التغذية. صباح الصحة والسلامة أستاذ ومرحبا بك. سكينة، تحية ليك وتحية لفريق العمل وتحية للمستمعين الكرام، وصباح الصحة والسلامة للجميع إن شاء الله. أحوال طيبة على خير؟ بارك الله فيك، شكرا. الله يطول لي عمرك، الله يخطيك أستاذ. الله يكرمك. إذا أستاذي كيف ما سبق وتكلمنا على القولون العصبي وارتباطه بالتغذية، اليوم نبغيو نعرفوا واش فعلا عنده علاقة ولا حنا ظالمينه، وشنو هو هذا القولون العصبي علاقة مع التغذية بطبيعة الحال برفقتك؟ شوف، البارح واليوم كنا دوينا وقلنا لأن فقط للإشارة، فمعالجة المواضيع الصحية خاصها منهاج، خاصها دراسة ديال الوعي، وخاصها طرق إيصال الرسالة. فإحنا إن شاء الله القولون العصبي غادي نبداوه اليوم الاثنين، لكن إحنا دائما فيما كيكون عندنا هذا بالنسبة لنا حنايا لما كنناقشوا موضوع فهو يعني يتم إعطاء فيه المعلومات، لكن يجب التأسيس لهذه المعلومات هذه. فالحلقة ديال البارح والحلقة ديال اليوم باش نناقشوا موضوع مرض القولون العصبي، ماشي القولون العصبي، مرض القولون العصبي المتشنج. فهي غتكون حلقات إذا كنا من أهل الدنيا، أولا الحلقة ديال البارح والحلقة ديال اليوم والحلقات المستقبلية في أسبوع كامل غتكون حلقة هدية جامعة، هدية لكل المستمعين والمستمعات، خاصة اللي كيعيشوا واحد الارتباك وسط واحد الكم هائل ديال البلبلة المعلوماتية في المعلومات، واللي عطات واحد، سمحوا لي على المصطلح، مياه عاكرة في المعلومات اللي بعض الناس كيصطادوا وسط منها. فهاد الحلقات كلها غتكون لأن موضوع القولون العصبي هو موضوع اللي خاصنا نعالجوه بالشمولية ديالو. فأولا كاين القولون العصبي وكاين موضوع القولون العصبي. القولون العصبي عندنا كاملين، هو قولون مزود بالأعصاب. فباش نلخص لكم الموضوع كامل، ان الناس دابا شنو غيبغيو من الموضوع، يبغيو يعرفوا شنو هو الحل. لا، دماغي انا ما يمكنش يستوعب الحل الا ما عرفتش السبب وإلا ما عرفتش الحيتيات. هذاك يعني كومون سا مارش، كيفاش الامور كدوز، ضروري خاص المستمعين يعرفوها. حيت مي يجي ويقول لك واحد خذ هاد البروبوليس الا عندك قولون عصبي 2025، هذه ليست بمعلومه، استسمح، هذه سذاجه علميه. خذ هاد الماده الا عندك قولون عصبي. فاحنا على طول اسبوع زائد يومين باش نقدروا يلاه نطلعوا على الموضوع، نقدروا نتعاملوا معه. فباش نلخص لكم انا القولون ومرض القولون العصبي. الناس كيقولوا مرض العصر كان ماشي يلاه ولا كان وباقي. فالقولون العصبي هي صرخة جسم خارج عن مساره الفطري، كلشي ديالو. القولون العصبي هي مخالفة قوانين فيزيولوجية، هذه اتفقنا عليها مزيان. ناخذوا واحد كويزيالاتاي وواحد ورقه وستيلو ونوطيو عندكم هذا الشيء هذايا باش ما نبقاش يعني لان الحياه ديالنا والصحه ديالنا راه تقدر تكون انت ورقاتك عندك مقادين في الملفات ديال الحياه. كيجي الدريري كيقيس لك هذوك الورقات كيشتت لك كلشي. هذا هو المرض ملي كيقيس لك هذوك الوراق ديال الحياه ديالك، يعني انت رتب شحال ما بغيتي ترتب. إلا ما كنتيش مستثمر بعقلية استثمارية، أقول بعقلية استثمارية ماشي بعقلية قضي باش ما كان تلقى الوقت عاد ناكل، تلقى الوقت عاد نمشي ندير الرياضة، لا. إلا ما عندكش عقلية استثمارية والتزام مع الجسم ديالك، غادي تقاد فريقاتك وغيجي المرض وغينفخ عليهم ديك الوراق وكل شيء غيتشتت هذوك الوراق، والناس يقولوا لي هادشي واش ما كاينش. ففيما يخص القولون العصبي، ما هو مؤرق هو الافكار اللي كتقال عليه اكثر منه هوايه، معلومات هنا وهناك. غير واحد الحاجه باش ندخلوا في عمق الموضوع، ما لاحظتوش ان
القولون العصبي والجرثومه غاديين مع بعضياتهم. نعم هي امراض منفصله، لكن لما نشوفوا جوهر الامر هو مرض واحد. غير مره كتبدا الجرثومه وكتسالي بالقولون، مره كتسالي بالقولون وتبدا بالجرثومه. كتغيتسالوا كيفاش انا واش عندي قولون عصبي. شوف، كتعيش في مدينه، عندك تليفون، كتاخذ محليات، كتاخذ محلي، كتاخذ خبز ابيض، ما كديرش خميره بلديه، شرف الله قدركم عندكم مرحاض رومي، عندك قولون عصبي صافي. باش يعني باش نكونوا واضحين. علاش؟ لان هذا هو الوسط اللي غيبين لك مشكل القولون العصبي، سواء دابا سواء من بعد. نعاود نقولها، كتعيش في وسط اللي انسان بالدارجه حنا كنقولوا جري عليا نجري عليك، مزيان تجري، ولكن تعرف راسك علاش كتجري، واش قاد تجري. اما جري عليا نجري، حنا الحمد لله لا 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 الرزق ديالنا كنقولوا الانسان كيجري على رزقه، وعلاش نجري عليه؟ الرزق راه غادي غاب شويه، راه ربما يكون موراك، ربما تكون انت كتجري ورزقك راه باقي موراك فتيه. علاش؟ حيت قالوا لنا خصنا نجريو باش نشوفوا هذا الرزق هذا، في حين ان الرزق راه باقي موراك وغادي عاب شويه، والارزاق مفرقه، والارزاق راه كتمشي غاب شويه. ما بقاش نجري. علاش نجري انا على رزقي؟ شوف، اربعه الحاجات مكتوبين ما كاينش. شوف هذا هو القولون العصبي، هما هاد البرمجه: السعاده والشقاء والرزق والعمر. هادو ما كاينش اللي حيدوم لك، ما كاينش اللي حيدوم لك. ملي كنقولوا الرزق بما في ذلك الأصدقاء، الأحباب، الزوج، الزوجة، الوليدات، الوطن، لا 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 الأمن في الوطن، هادشي كامل رزق، هادشي كامل نعم. حيت شحال من واحد كيسمع رزق كيسحبو غير المادة. كاين بعض الأمور هي عندك المادة وما تشريهاش، بعض المرة الإنسان كيشري الوقت، بعض الأمور هي عندك المادة ولكن خصك تسنى. أنت صوبتي السمن، غنخلصوا هذيك البكتيريات باش توجدوا لنا في نهار، لا خصنا 40 يوم نتسناو. وبالتالي كل حاجة نعطيوها الكرونولوجي ديالها. حنا بهاد الزربة لي فاست فود، الانسان دغيا يوصل. هاد الامور كامله غادا في واحد النمط لصناعه هاد المرض في جسمك نتايا، سواء عندك ولا ما عندكش. ما استسمح، انا قلت عايش في مدينه، جري عليا نجري عليك، محليات، هاتف في يدك، الهاتف مرة تشوف خبر زوين، مرة تشوف خبر خايب. هذا التلاعب ديال الجسم ديالك بالعاطفة ديالو، مرة تعطيه حاجة زوينة، مرة تعطيه حاجة خايبة. محليات، محلي خبز أبيض، ما كاينش خميرة بلدية، هادشي كامل هذا عرف راسك راك واحد المسار ديال القولون العصبي. باش هكا نكونوا كنهضروا مع كل المستمعين، هو ماشي تخويف، انما قراءة واقع. ف يعني وانا سبحان الله العظيم اغرب ما في الامر اننا كنسمعوا. انا قلت لكم الحلقه ديال اليوم هي مراحل تسبق القولون العصبي. شنو اللي كيسبق القولون العصبي؟ كيفاش كيجي هذا القولون العصبي؟ باش عسانا يكون شي واحد دابا راه يلاه وصل باش يبان فيه القولون العصبي ويدير واحد دوميتور يمشي يرجع للصحه ويرجع. هذا هو الهدف ديالنا. اغرب ما في الامر اختي سكينه، كيسمع واحد كيقول لك خذ البروبوليس اللي عندك قولون عصبي. نعم، خذ بروبوليس اللي عندك قولون عصبي، خذ هذا العسل اللي عندك قولون عصبي، خذ هذه الماده. شوف حنا في 2025 في نظامنا الغذائي ما بقيناش كنقولوا خذ هذه اللي عندك هذه، حيت هذيك اللي غتاخذها شنو هي الظروف اللي غتاخذها فيها، شنو هي الكميه اللي غتاخذها فيها. الانسان خصو يتعلم يعني يصحح المسارات ديال الفطره ديالو، وهذه مساله مهمه بزاف. فالإنسان خصو يكون عنده التزام مع ذاته والتزام مع النفس، وتكون وفي. لأن قبل ما تكون وفي لواحد آخر، قبل ما تلتزم مع واحد آخر، خصك تلتزم مع راسك، والوفاء لراسك والإخلاق لراسك، وتعطف على راسك وتحن على راسك. واحد كتلقاه غادي كياكل حلوى، هذيك خيانة للجسم. عرفتي شنو هي؟ تخلي تفاحة، تخلي ليمونة، شي تاخذ شي حاجه اللي هذه خيانه للجسم. الجسم خدام معك مسكين وكيتسنى وينوض ويتمشى معك ويجري معك ويعالج معك الدوسيات ويوصل معك الدراري للمدرسه، في الاخر تعطيه حلوى، تعطيه هذا هو الجزاء ديال هذا الجسم. هذا الشيء اللي يستاهل هذا الجسم ابدا.
هذا هو طريق القولون العصبي. فما يسبق هذا المرض القولون العصبي المتشنج، اولا باش نعرفوا شنو هو القولون. جسمنا فيه جهاز هضمي، فيه بزاف، يعني حتى الجهاز العصبي داخل في الجهاز الهضمي. لان شكون اللي كيقول لك نوض تاكل؟ راه الجهاز العصبي. شكون اللي قالها له؟ الجهاز الهضمي. مي بشكل مبسط، الجهاز الهضمي انسان مي كياخذ الماكله، الاكل ماشي هو الغذاء. لان في اللغه العربيه الاكل ماشي هو الغذاء، لان الاكل هي شي حاجه كتدخلها للجهاز الهضمي ديالك. الغذاء هو ما يصل للخليه. فنحن نعيش على ما نمتص ولا نعيش على ما ناكل. هذه نوطيوها عندكم. فكتاخذ شي حاجه كتفزق بهذاك اللعاب، الانسان في اللعاب ديالو كيستمتع بها في واحد المرحله اراديه مالوغوزمون قصيره. شحال من واحد دغيا كيسرط، يعني دغيا كيضيع المتعه ديال الاكل، مزروب عنده خصو يجاوب في الواتساب، خصو هذه. يعني بعض الناس عندهم في اللاوعي ديالهم نظام الماكله شي حاجه ثانويه غيقضي باش ما كان. فمي كنسرطو كيهبط عبر المارئ تحت منه كاين واحد الصمام كيتسمى لو سفانكتر انفيريور ديال لوزوفاج. هذا الاكل كيمشي للمعده. المعده واحد الكيس رباني عجيب، عنده عقل، يفكر، حتى هي عندها جهاز عصبي ديالها. المعده هذه واخا كتجمع هذاك الاكل، كتحاول تطحنو ميكانيكيا وكيميائيا. هذه المعده هذه مربوطه بالامعاء. اولا المعي الدقيق اللي مربوط مع المعده بواحد العضو سميتو البيلور. هذا البيلور شنو الدور ديالو؟ تخيلوا، يحسب لك السعرات الحراريه. ونقيلوا حنا نحسبوا في السعرات الحراريه، عندنا اللي كيحسب لنا حنا السعرات الحراريه. هذا البيلوغ فيها فاش كتكون جرثومه الحلزونيه. علاش؟ حيت عارفه هو اللي كيحسب السعرات الحراريه. هي خصها تشد هذيك البلاصه باش تقول لك خذ شحال ما بغيتي. هاد البلاصه سميتها البيلوغ. تما جات ليليكوباكتير بيلوري. الوغ بيلوغ بي ايغريك. فمن مورا المعده كاينين الامعاء. هاد الامعاء هادوما كاينين الامعاء الدقيقه، وكاين واحد المصرانه صغيره بين الامعاء الدقيقه والامعاء الغليظه. هاد الامعاء الدقيقه فيها تتم العمليه ديال اكمال الهضم والامتصاص من خلال العديد من الامور الفيزيولوجيه اللي طالما هضرنا عليها. فهاد الامعاء الدقيقه مقسومه على ثلاثه. كاينه الديودينوم، كاينه الجيوجينوم، كاينه ليليون 12 الانتستان غريل. ملي كنساليو الامعاء الدقيقه خصنا ندخلوا الامعاء الغليظه، وهنا مربط الفرس. باش ندخلوا الامعاء الغليظه، الا كانت الامعاء الدقيقه الدور ديالها هو الامتصاص، هادشي اللي خصنا نعرفوه في القولون. نعرفوا بعدا شنو هو القولون، كي كيخدم ومع من كيخدم، واش من اللغه ديالو، شنو كيبغي شنو ما كيبغيش. اي حاجه تبغيها تمشي مزيان خصك تعرفها شنو كتبغي شنو ما كتبغيش. ولدك يمشي مزيان تعرفوا شنو كيبغي شنو ما كيبغيش. الزوجه ديالك تكون معاها مزيان خصك تعرفها شنو كتبغي شنو ما كتبغيش. الزوج ديالك تكون معاه مزيان خصو يعرفوا شنو كيبغي شنو ما كيبغيش. خصنا نعرفوا حنايا شنو القولون، شكون اللي داير به وشنو كيبغي وشنو ما كيبغيش. ملي كنساليو الامعاء الدقيقه قبل ما ندوزو الامعاء الغليظه. الامعاء الغليظه. علاش الامعاء الغليظه؟ لان الامعاء الغليظه شرف الله قدركم ما بقى كاين امتصاص الا كان قبض. مي على العموم الا مشات الامور مزيان، الامعاء الغليظه الدور ديالها الستوكاج، وكان الجسم كيعاود يمتص الماء فقط باش يخرج شرف الله قدركم فضلات. لاحظوا جبت فضلات، وبالتالي مادام كاين هذا العضو هذا فيه الفضلات، حتى هو فيه اجزاء، فيه لو كولون ascendant للقولون الصاعد، فيه لو كولون ترانسفيرس، فيه لو كولون ديسوندون، وفيه الريكتوم. بين الامعاء الدقيقه والامعاء الغليظه هنا وقع المشكل التاريخي. شنو هو؟ سمينا واحد المصرانه صغيره كتفرق بين الامعاء الدقيقه والغليظه، سميناها المصرانه الزايده. من سميناها زايده وما عرفنا شنو الدور ديالها، بانوا عندنا هاد المشاكل كلها. إذ يتبين، ولا طالما هضرنا عاد فهموا بزاف الناس في العالم أن هاد المصرانة الزايدة هي اللي تضمن صحة القولون.
هاد لابانديس، حيت بالعربيه بالفرنسيه سميتها لابانديس، مي كتلتهب سميتها لابانديسيت، وبالدارجه كنقولوا لها المصرانه الزايده، يعني سانا غيان افوار مع الترجمه، واخا بحال الجرثومه الحلزونيه والليكوباكتير بيلوري. فباش لان هاد الامور لطالما حطينا شي حاجه تحت المجهر ديال التفكر والبصيره كنحاولوا نصحوا، لان البشريه، شوف حنا غيجي واحد الوقت بعض يعني الناس من هنا زمن غيصحوا بعض الامور اللي حنا هضرنا عليها، لان لو ما كنتيش كتغلط ما كاينش غيجي الله سبحانه وتعالى واسماء الله الحسنى الغفور. هكا عاوتاني الناس اللي داروا بعض الاخطاء ما فيها باس نصحوها، اما باش نقولوا مصرانه الزايده، اذ ان هاد المصرانه الزايده هي اللي فيها لي سوش بكتيريان اللي كيحافظوا لك على القولون. احنا وصلنا للقولون دابا في الرحله ديالنا. شنو هو القولون؟ القولون هو عضو دايوغ اللي عنده علاقه بكل الاعضاء في الغيفلكسولوجي. الناس اللي كيدرسوا علم الغيفلكسولوجي، القولون عنده علاقه بكل الاعضاء. مثلا يقدر القولون يجيك التهاب في واحد لو كوان في القولون، التهاب او لا ديفيرتيكول. ديفيرتيكول هي واحد الكيس يعمر بالفضلات، شرف الله قدركم، وكيتكون في احدى المناطق في القولون وكيتما كيبقى. هاد الالتهابات الا جاتك في واحد لو كوان، اي منطقه في القولون عندها ارتباط بواحد العضو، هذاك العضو غيوقع فيه مشكل. فالقولون شنو هو؟ نسيج خلايا عصبيه، خلايا عضليه، مجتمع بكتيري، ميكانيزم ديال الاخراج، ميكانيزم فيزيائي فقط. نعاود، القولون هي خلايا عصبيه، داكشي سميتو قولون عصبي. خلايا عضليه، داكشي اش كيتحرك، لان في الكولون اسوندون في واحد المنطقه الصاعده راه القولون تخيلوا كيدفع الفضلات في الاتجاه العلوي، باش بالميكانيزم اللي غنهضر عليه، الميكانيزم الاخراج الفيزيائي. دونك القولون قلنا خلايا عصبيه، خلايا عضليه، مجتمع بكتيري، وميكانيزم ديال الاخراج الفيزيائي. خلايا عصبيه، خلايا عصبيه شنو كدير؟ تفرز هرمون السعاده اللي كاين في الجسم. 90% من السيروتونين يفرز على مستوى الامعاء وعلى مستوى القولون. 90% ديال السيروتونين. هاد الخلايا العصبيه كتاخذ حمض التريبتوفان اللي خديتيه انت من الشعير، كتاخذ فيتامين بي 3 والفيتامين بي 6 اللي كاين في الشعير، كاين في النخاله، كاين في الزبيب، كاين في الشريحه. لاحظوا هادشي كامل تخلينا عليه. هادوما كتصاوب منهم السيروتونين، وكيقيل معك هاد السيروتونين النهار كامل، عاطيك السعاده وعاطيك الاطمئنان. وفي الليل ملي كتسالي النهار حتى هو عنده النهار ما عايش معك السيروتونين، عاطيك السعاده. ملي كتسالي النهار كامل صافي سلام معك السيروتونين، في الليل كيتحول الميلاتونين، فالونتونين، سيسميتوكسي اغمالون. هادو الهرمونات ديال النوم. هادشي كامل جاي من التغذيه. حمض التريبتوفان ضروري، البي 3 ضروري، البي 6 ضروري. فين كاينين؟ كاين في النخاله، كاين في الشعير، كاين في الزبيب، كاين في الشريحه، كاين في المكسرات بلا ملحه، كاين في الفواكه الموسميه، كاين في الخضر الموسميه. شفتوا فين كاينه الصحه وفين كاينه التغذيه. فالقولون خلايا عصبيه. كذلك خلايا عضليه. علاش خلايا عضليه؟ لان العضله كتحرك باش تقدر تزيد افونسي. باش نشرح لكم واحد النقطه، انت كانسان شرف الله قدر الجميع، مي كيجيك احساس قضاء الحاجه، هذاك منين جا؟ اللي كيوقع هو ان الفضلات، هاد العضلات كتدفع، شرف الله قدركم الفضلات، هادشي ضروري، طابوهات ضروري خصنا نكونوا عارفينها. كتدفع الفضلات في الكولون اسوندون، كولون ترانسفيرس، الكولون ديسوندون، كتوصل للريكتوم. الريكتوم اخر القولون فيه خلايا استشعاريه مربوطه بالجهاز العصبي. مي كيوصلوا لها الفضلات، شرف الله قدر الجميع، كيوصلوا لها الفضلات كتعطي اشاره للدماغ، كتعطيك انت اشاره انك تمشي دوره المياه اللي هو المرحاض. هذه الخلايا العضليه. كاين مجتمع بكتيري، وهنا مربط الفرس، هنا مربط الفرس هو هذا المجتمع البكتيري.
اي واحد عنده قولون عصبي ما غتلقاش عنده لا يعني البكتيريات النافعه، منهم البيفيدوس، اللاكتوباسيلوس، غتلقى عنده الاشياشيا كولي، غتلقى عنده الكونديدا البيكان. دابا شنو وصلت اخر صيحات العلم؟ لان بعض المرات النظام الغذائي الانسان كيستهن به، ومشات بعض الامور، لان ملي كنقولوا النظام الغذائي كيحل هذه المشاكل باش تكونوا عارفين علاش، لانه هو اللي جاب المشاكل. فهذاك الروبيني اللي تحلوا به المشاكل هذاك نفسه كندوروه غير في الاتجاه الصحيح. انت دابا شنو الفرق بين الروبيني كيهبط الماء والروبيني ما كيهبطش الماء؟ ماشي الروبيني، الاتجاه ديال الروبيني. فدورتي في واحد الاتجاه ضايع، رجعتيه فقط هو نفسه. هذا هو الجسم. الجسم دابا بزاف د الناس الاتجاه عندهم غلط. دابا تصور اختي سكينه، اخر عمليات زرع كاينه دابا اللي في 2025 تسمى بالترانسبلانتاسيون فيكال. شنو هي الترانسبلانتاسيون فيكال؟ تخيلوا كياخذوا الفضلات ديال شخص، هادشي شوفوه، هادشي غير ديروا بحثوا غتشوفوا. كياخذوا هادشي دابا كيداروا فيه دي كونغري او نيفو انترناسيونال على اعلى مستوى، لان كيهضروا على الديسبيوز، كيهضروا على البكتيريات الضاره، البكتيريات النافعه، كدير كل شيء في الجسم. عرفتوا علاش ديما كنهضر لكم على الخميره البلديه؟ ماشي حيت فيها بكتيريات، لا، حيت اصلا ما كتخليناش هذاك الجلوتين يكون لنا بكتيريات ضاره. فاخر ما كاين ترانسبلانتاسيون فيكال. شنو كيديروا؟ كياخذوا شرف الله قدركم الفضلات ديال شخص جيد ما عندوش قولون، وكيزرعوها في قولون ديال واحد عنده قولون عصبي كبرى. اكثر من هكا، اخر عمليه دارت على السمنه. هادشي اللي خصو يبان، ماشي التفاهه، هادشي اللي خصو الناس يعرفوه، هادشي اللي خصو يداروا فيه محتويات، هادشي اللي خصو المعلومات اللي خصها تكون عند الناس في الاسماع ديالهم وفي الابصار ديالهم وفي الاذان ديالهم وفي العقل ديالهم، ماشي هذا وهذا وهذا التفاهه وهذا الشيء هذايا. فناس عندهم سمنه، اطفال عندهم سمنه، دارت لهم ترانسبلانتاسيون فيكال على واحد الفريق اللي متخصص واللي كيعرف شنو كيدير، ماشي اي واحد. السمنه اصبحت من التاريخ. انت ماشي ضروري دير هذه العمليه. شنو العمليه اللي غدير نتايا؟ اولا حيت كنستاهلوا بها، حيت كتجينا سهله، بدل الماكله ديالك. شنو كدير؟ ما كديرش نتايا ترانسبلانتاسيون فيكال، لا، كتبدل. لان شنو داروا هما من هزوا داك الفضلات وحطوها عند واحد سوجي مريض، عند واحد السوجي اللي هو صحيح، داروا في واحد السوجي اللي هو مريض، بدلوا لا بوبولاسيون بكتيريان وانتقلوا من لا ديسبيوز، يعني من مشاكل في البكتيريات النافعه والضاره، الى لا سيمبيوز. هاد لا سيمبيوز ممكن انت ديرها غير بالصيام، من تصوم من موراها بدا تاخذ. علاش كنديروا دابا؟ انا قلت لكم هذه عمليات احمائيه. دابا راه كنديروا تسخينات المواضيع ديال رمضان، باش في رمضان ما يدوزش مهرجان الاكل، انما يدوز مهرجان للصحه. فقلت انا نعاود نرجع، القولون خلايا عصبيه، خلايا عضليه، مجتمع بكتيري اللي كيقوم بكل شيء. انت عندك جوج حوايج، سواء غيكون لنا المجتمع البكتيري، راه غنديروا له حلقه خاصه. كاين ثلاثه الانواع، كاين البكتيريات النافعه شويه، البكتيريات الضاره شويه، الناس غيقولوا ضاره شويه والنافعه شويه، والاخر شنو؟ الاخر كيتسموا لي بكتيري كومونسال. لي بكتيري كومونسال اللي غلبات كيمشيو معاها، كيبقاو هما غيتفرجوا، اللي غلبات كيمشيو معاها. فانت بتغذيتك شنو كدير؟ اما ان ترجح كفه البكتيريات النافعه وغيكون في الصالح ديالك، واما ان ترجح كفه البكتيريات الضاره. نعطيك مثال في القولون. شنو كيوقع؟ قولون، لا مالادي دو كرون، الار سي اش، الهيكتوكوليت ايموراجيك، القولون التقرحي، كرون، هادوما كامل الامراض مشات فيهم الطبقه الواقيه ديال القولون اللي كيتسموا لي سيلول اميكوس، داك الطبقه المخاطيه. شوف لا قدر الله الانسان وقعت له شي اسهال، وداك الاسهال كان صعيب، كتلاحظوا ان الفضلات صافي الانسان عنده اسهال، شرف الله قدركم، بعد المره كيهبط المخاط.
هذيك هي الطبقه الواقيه ديال القولون. استسمح، هو انا قلت انايا يعني ما هذه طابوهات، هذا الشيء خصنا نكونوا عارفين. قلنا خلايا عصبيه لان هذا هو الهدف الحلقه ديالو، هو شنو كيسبق القولون، هذا الشيء خصنا نكونوا عارفينه. فالقولون قلت انا خلايا عصبيه، خلايا عضليه، مجتمع بكتيري، وميكانيزم اخراج فيزيائي. شنو هو الميكانيزم الاخراج الفيزيائي؟ لاحظوا، اي واحد بغى يشرب الماء، اي واحد بغى يسرط الريق، كتلاحظوا واحد الحركه كتكون عندكم في الحلق ديالكم قدام الغده الدرقيه. هذيك الحركه هابطه على طول الجهاز الهضمي، سميتها البيريستالتيزم. يعني راه واخا تكون في وضعيه ديال متكي ولا هذه كتسرط. علاش؟ لان واحد الحجرات كاينين في الامعاء على طول المارئ والامعاء، كدوز من مكان لمكان، من مكان لمكان. هذه حركه فيزيائيه تعتمد على هرمونات وتعتمد على العديد من العمليات البيولوجيه، راه غنديروا لها حلقه خاصه حتى هي، باش تدوز اي محتوى. هذا يعني كيشتغل بالحركه الدوديه، بحال الحركه الدوديه كتسمى البيريستالتيزم. وكاينه مساله اخرى، السي ام ام. السي ام ام سميتو الكومبلكس موتور ميغرون. ماشي ضروري نعقلوا على الاسماء، غير نعرفوا عندنا واحد التسونامي كيدوز في الامعاء، كيخويها وكيخوي القولون وكيعطيك. كاين الناس اللي عندهم ديزاكتيفي. الا عندك الخمائر الضاره والبكتيريات الضاره، اول ما كدير كتمشي كتحبس هذا لو سيستم. علاش؟ لان هذا لو سيستم هو ماشي في الصالح ديالها، ماشي في الصالح ديالها انه يدوز واحد التسونامي يحيد كل الفضلات وكل البكتيريات. كاين الناس اللي عندهم ديزاكتيفي. تصور اختي سكينه، كاين الناس دابا اللي عندهم القولون شرف الله قدركم عامر بالفضلات، وما كيجيهمش احساس انهم يمشيوا للمرحاض. هذا يعرف راسو باللي. والدليل شنو هو؟ الدليل جربوه. يجرب الانسان انه يمشي شرف الله قدركم للمرحاض، سيرتو في الصباح الباكر وقبل ما تنعس. سمحوا لي ذكرنا كلمه مرحاض بزاف، مي هذا الشيء راه حنا كنهضروا على القولون، وبالتالي خصنا نكونوا في عمق الطابو باش نكونوا واضحين. فيجرب الانسان في الصباح الباكر، لان كيتسموا لو طون فيزيولوجيك، في الصباح الباكر وفي الليل. يجرب يمشي واخا ما يكونش عنده لونفي، يمشي للمرحاض، يجلس تقريبا 10 دقائق ولا ربع ساعه، غيلاحظ انه سيقوم بعمليه استفراغ الفضلات. إذن كيفاش انت ما كانش عندك احساس والفضل؟ هذا الاحساس معطل، ديزاكتيفي. باش؟ بالخمائر، حيت ماشي في الصالح ديالها. الخمائر في الصالح ديالها ان هاد الفضلات تبقى. علاش؟ لان تعيش هي على هذا التخمر هذا. فهي كاين اسباب عديده، اسباب هضرنا عليها فيزيائيه، اسباب هاد البكتيريات، اسباب ميكانيكيه. ونقطه اخرى هو المرحاض الرومي. انا ماشي كنقولوا ديروا البلدي، على الاقل ديروا الكرسي. علاش؟ لان في مرحله اخراج الفضلات خاص القولون كامل يخوى. تقريبا الناس، اغلب الناس، وسيرتو المرحاض الرومي، 70% 60% ديال الفضلات اللي كتخرج، كتبقى 30% 40%. هذيك كتوقع على بوتريفاكسيون. ملي كتوقع على بوتريفاكسيون كتلقى الخمائر هذوك الفضلات وتقوم بما تقوم وتؤدي الى قولون عصبي. عرفت شفتوا القولون دابا منين جاي؟ راه كل حاجه من هذا الشيء هذا نديروا له حلقه خاصه. هذاك الشيء علاش؟ لان في استفراغ الفضلات ملي كيكون الانسان جالس في وضعيه الجلوس، زاويه قائمه، كاينه واحد العضله كتكون مزيره سميتها الميسكل بيبوريكتال. لما كدير الوضعيه ديال اكروبي، لا بوزيسيون اكروبي، يعني اما مرحاض بلدي او لا مرحاض رومي بكرسي، كدير الميسكل بيبوريكتال كيترخى، وكيولي الانسان عنده الوضعيه ديال لا بوزيسيون اكروبي، كيولي الانسان كيقدر انه يتخلص من كل الفضلات. هذا الشيء كامل هذا ان شاء الله غادي يعني نهضروا عليه بالتفصيل. علاش؟ لان هذه المساله مهمه بزاف. كل حاجه غادي نديروا لها موضوع خاص ان شاء الله باذن الله، باش يكون عندنا الصحة مشروع ناجح، والتزموا مع الجسم ديالنا. كم هكا من نهضروا على القولون العصبي، واحد النهار تقولوا برنامج الصحة والسلامة عالج القولون العصبي بمنهاج مغاير، لأنه هو المنهاج اللي غيغير لكم هذه الوضعية ديال القولون العصبي. ماشي خذ هذا البروبوليس، ماشي خذ هذا الشيء هدايا، ماشي خذ هذه المادة إلا عندك قولون العصبي. شفتوا شحال ديال الحيتيات؟ هذه الحيتيات كلها ملي كنحيطوا بها ونحطوا جسمنا في مسار الفطرة، الصحة كاينه في مسار الفطرة. تخرج على مسار الفطرة غتلف. ما كايناش المسار، جميع المسارات لا تؤدي إلى الصحة.
مي كاين مسار واحد سميتو مسار الفطره. فاش في النوم ديالك، في علاقاتك الاجتماعيه، خصك تكون زوين، ما تكونش خايب، خاصك تاكل مزيان، خاصك تحرك، خاصك تنعس مزيان، وعلاقات اجتماعيه ايجابيه. هذا المسار ديال الفطره، والمسار ديال الفطره هو الدين الحنيف. شوف الله سبحانه وتعالى دائما اعطانا هذا الجسم هذا، فنمشيو في هذا المسار هذا. وهذا الشيء كامل كل نقطه غادي نشيروا لها ان شاء الله، باش هكا نكونوا عالجنا موضوع القولون العصبي بالطريقه الصحيحه اللي تحترم المنهج العلمي وتحترم المستمعين والمستمعات. مرحبا. شكرا لك استاذي، واكيد احنا لقاءنا مازال متواصل ومستمر. لا سمحتي نتوقفوا مع فاصل وغادي نرجعوا ناخذوا مكالماتكم مستمعينا، خليكم معنا.